سلامات يا جماعة، إن شاء الله تكونوا أموركم منيحة. في كتير ناس بعتت لي عم تسألني شو أحسن أوتار للكمانجا أو الفيولا أو التشيلو. فبهذا الفيديو رح أحكي عن الأوتار بشكل عام وشو أحسن أوتار ممكن الواحد يشتريها، وبنصح كل الناس تشوف هذا الفيديو لأنه هو ما موجه بس للناس اللي بتعزف آلات وترية، ولكن فيه معلومات مفيدة ممكن تسليكم. معكم مياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. بداية بهالحلقة لما راح أحكي عن الأوتار فأنا عم بحكي بشكل خاص نوعا ما عن أوتار الكمان، ولكن كل هذا الكلام اللي بدي أحكيه ينطبق على الفيولا والتشيلو ويمكن بشكل أقل شوي على الكونترباس. حتى أحكي لكم بشكل محترف عن الأوتار لازم أقول لكم إنه هي بتنصنع بثلاث طرق مختلفة. الطريقة الأولى بصناعة الأوتار هي الجات كور أو الأوتار المعتمدة على أمعاء الحيوانات مثل هذا الأوتار اللي شايفينه. الطريقة الثانية لصناعة الأوتار هي من المعدن وبنقولها ميتال كور. والطريقة الثالثة بصناعة الأوتار هي عبارة عن خلطة من المواد الصناعية وبنقولها سينثيتيك كور. هلا ليش عم بحكي لكم على طريقة صناعة الأوتار؟ لأنه هي الأوتار كلها لها نفس الشخصية نوعا ما لما بتنصنع من المواد نفسها. يعني مثلا لما نحكي على الأوتار المصنوعة من الجت أو مصنوعة من الأمعاء، هاي الأوتار كلها لها صوت جميل جدا، صوت رخيم، ولكن مشكلتها انه الريسبونس تبعها او التجاوب بيكون ابطأ، وفيها مشكلة كتير كبيرة بالتيونينج. يعني بيكون دائما الدوزان تبعها بيقل. يعني انت كيف بتعزف الدوزن احيانا بالدوزن اكثر ما تعزف ضلك عم تشتغل دوزان وعزف. فاوتار الجات صوتها حلو، صوتها غني، صوتها رخيم، ولكن مشكلتها انه دوزانها كتير بيتأثر، كتير بيتغير. وحتى احيانا مثلا اذا اليوم في رطوبه بتحل، اذا يوم تاني فيه شوي دراينس كلها بتشد، اذا عم تعزف انت بحفله وفي اضاءه فوقك فكمان بترتخى كتير. فهي مشكلتها هي الاوتار بالدوزان، صوتها حلو ولكن مشكلتها دوزانها صعب كتير وكتير بيختلف بسرعه. اما الاوتار المعدنيه فبتتميز انه صوتها ثابت، العزف عليها سهل، الايد الشمال تعزف فيها بشكل اسهل، الايد اليمين نوعا ما بدك تكون شوي عم تعرف شلون تعزف، لانه هي الاوتار بما انه معدنيه تجاوبها كتير عالي، فبتكون احيانا شوي اجريسيف او صوتها حاد اذا انت ما عرفت تعزف عليها بشكل مثالي. ولكن هي الاوتار سهل التعامل معها، بتنحط على الكمانجا وبعد يومين بتكون جاهزه للعزف، ما في مشكله دوزان، ما حتقعد دوزن دائما مثل اوتار الجت او الامعاء. أوتار منيحة ونوعا ما سهل استعمالها. والنوع الثالث من الأوتار اللي هو الأوتار اللي مصنوعة صناعيا. هاي الأوتار طبعا كمان كتير منيحة، بتعطينا دوزان كتير ثابت، بتعطينا صوت كتير جميل وكتير غني، بتعطينا مساحة ديناميكية كتير كبيرة. يعني أنت فيك تعزف كتير خفيف وتعزف كتير صاخب. أما الأوتار المعدنية والأوتار المصنوعة من الأمعاء ما بتعطينا هاي المساحة، يعني بتعزف بتعطينا خافت قليلا او صاخب قليلا. اما هي الاوتار الصناعيه بتعطيك خافت جدا جدا وصاخب جدا جدا، بتعطيك صوت غني وما في مشاكل بالدوزان. مشكلتها يمكن انه عمرها اقصر من الاوتار المعدنيه واقصر من اوتار الامعاء، والمشكله الثانيه انه هي غاليه السعر. حبيت اورجيكم هيك عن قريب على الكاميرا الاوتار. هي الاوتار النوع الاول حكيت عنها وهي مصنوعه من الامعاء مثل ما شايفين لونها بني. هي الاوتار ما مغلفه، هي فعلا بس امعاء مشدوده. هذا وتر السول لونه بني، وهدول اللي شكلهم مثل المعكرونه هن وتر المي. هو حتشوفوا هلا لما بحطهم قدام بعضهم فرق الحجم، انه شلون المي كتير رفيع والسول كتير تخين. وهذا النوع الثاني من الاوتار اللي حكيت عنه اللي هو الاوتار المعدنيه. هذا وتر مي وملاحظين لونه اصفر لانه هو مطلي من الذهب. وهلا رح نحكي بالتفصيل عن مشكله هي الاوتار، لانه مثل ما حتشوفوا انه بيروح الذهب منها مثل ما شايفين بهذا الطرف، الطلاء الذهبي بيروح مع العزف. واخر نوع من الاوتار اللي حكيت لكم عنه هو الاوتار الصناعيه مثل هذا الوتر. انا قصيته عشان اورجيكم، ما حيبين على الكاميرا اكيد ولا حتى بالعين مجرده صعب. هي عباره عن مواد، يعني انت ما بتعرف شو في جوا، هو عباره عن مواد مختلفه وملفوفه بشيء نوعا ما معدني، مواد صناعيه وعاملين منها الوتر. هلا بما انه حكينا عن انواع الاوتار رح نحكي شوي بالتفصيل. اوتار الجات كور او الاوتار المصنوعه من الامعاء غالبا بيستعملوها عازفين موسيقى الباروك ليقدروا نوعا ما ينتجوا صوت شبيه بصوت الالات الوتريه بالقرن السادس والسابع عشر لما كانوا يستعملوا هي الاوتار، مو الاوتار المعدنيه ولا الاوتار الصناعيه. اما الاوتار المعدنيه فهي رائجه كثير بالوطن العربي وعند عازفين الموسيقى الشرقيه، وطبعا بتركيا وبكل البلدان اللي بيعزفوا فيها بوبيولار ميوزك، وحتى اللي بيعزفوا جاز وبوب بفضلوا الاوتار المعدنيه. ليش؟ لانه اول شغله هي سهله كثير على الايد الشمال، يعني
الريسبونس تبعها سهل، او التجاوب الاستجابه لاصابعك الشمال سهله، يعني انت ما لازم تعمل حركات زياده لتاخذ نتيجه، لا سهل العزف فيها بالايد الشمال. عمرها طويله هي الاوتار، دوزانها ثابت. مشكله الصوت المعدني لهي الاوتار منا كثير مشكله كبيره، لانه كل هي الانواع الموسيقيه اللي عم بحكي عنها بيستعملوا فيها مكبرات صوت وميكروفونات، فمهندس الصوت فيه يتغلب على هذا الصوت المعدني، وفيك نوعا ما تتفادى الصوت المعدني او الصوت اللي شوي بيكون فيه حده من هي الاوتار. اما الاوتار الصناعيه فهي المفضله عند عازفي الموسيقى الكلاسيكيه بشكل عام، لانه هي الاوتار بتعطيك صوت عالي، بتعطيك صوت غني، بتعطيك تماسك بالدوزان، بتعطيك تناسب بين اصوات الاوتار، بتعطيك مساحه ديناميكيه كثير عاليه بين الخافت جدا والصاخب جدا اللي انت كثير بحاجتها بالموسيقى الكلاسيكيه، وهذا الكلام ما له موجود بانواع الموسيقى الثانيه، ولذلك هي مفضله عند عازفي الموسيقى الكلاسيكيه. وهلا صار فيني جاوبكم شلون فيك تختار احسن طقم اوتار لآلتك. اول نقطه بتشوف انت شو نوع الموسيقى اللي عم تعزفه، يعني اذا بتعزف موسيقى شرقيه بنصحك تدور على اوتار معدنيه، اذا بتعزف موسيقى كلاسيكيه بنصحك تدور على اوتار صناعيه، اذا بتعزف موسيقى كلاسيكيه وبتدور انك تعزف اكثر موسيقى باروك فبنصحك اكيد تروح تعزف بالاوتار المصنوعه من الامعاء. النقطة الثانية اللي لازم تحطها ببالك لما تشتري اوتار، انت بدك صوت يكون طبيعته اغمق اكثر لما تحط الاوتار، ولا يكون طبيعته افتح اكثر لما تحط هي الاوتار. فاذا بدك صوت غامق نوعا ما فيك تختار اوتار مثل اوبليغاتو، فيك تختار اوتار مثل الريد انفيلد، فيك تختار اوتار مثل الايفي بيراتسي الجولد، وفيك تختار كمان اوتار مصنوعة من الامعاء او الجات كور مثل ايدوكسا. اما اذا بدك تاخذ اوتار يكونوا نوعا ما بالنص مو فاتحين او غامقين، ففي عندك طقم الاوتار اللي سفاح اللي بيزبط على كل شيء اللي هو الايفي بيراتسي اللي لونه اخضر، وطبعا اشهر اوتار بالعالم اللي هي الدومينانت اللي هي اللي عملت الثوره الصناعيه بالاوتار اصلا. واذا بدك اوتار صوتهم فاتح نوعا ما ففي عندك الانفيلد بلو، الفيجن والتونيكا. والنقطة الثالثة والمهمة كتير واللي في كتير ناس ما بتعرفها انك تختار قوة شد الاوتار، وقوة شد الاوتار بتكون غالبا مكتوبة على الجانب الخلفي من طقم الاوتار. وعندنا هون طقمين من الاوتار المشهورة الايفي بيراتسي، اذا بتقلبوها لورا بتشوفوا انه هذا مكتوب عليه من ورا هون مكتوب عليه شتارك او سترونج يعني قوي، وهون بنفس المكان مكتوب عليه مثل او ميدل يعني ميديوم او وسط. وهدول الاوتار صحيح مثل بعضهم، ولكن هذا الاختلاف في قوه الشد بتعطيك كثير شيء مختلف بالاوتار. فالاوتار مكتوب عليها سترونج او قوي بتعطيك صوت ابعد، بتعطيك رنين ابعد، ولكن اصعب بالعزف على الايد الشمال، لانه قوه الشد اعلى فانت لازم تضغط اكثر بالايد الشمال، فهي بتعطيك صعوبه اكثر بالعزف، ولكن بتعطيك صوت اعلى وصوت يعني اسمك اذا بدي اقول لك. اما الاوتار اللي مكتوب عليها ميدل فبيكون العزف عليها بالايد الشمال اسهل بشوي، ولكن بتعطيك صوت اقل علاوه واصدار صوت اقل بعدا من الاوتار المكتوب عليها سترونج. النقطة الرابعة، هل تخلط الاوتار وتستعمل اوتار مختلفة تحطها على آلتك، ولا تستعمل نفس النوع من الاوتار على آلتك؟ هلا هذا السؤال بيختلف من آلة لآلة، لأنه الآلات مختلفة جدا، وأحيانا صوت الآلة بيختلف بين الصيف والشتاء، وفي اختلافات كتير مثل ما بتعرفوا. وأنا نصيحتي هون بقى بهذا الموضوع واضحة، إنه لا استعملوا طقم واحد من الأوتار لعدة أسباب. السبب الأول سماكة الأوتار من نفس النوع متناسبة مع بعضها. السبب الثاني إنه هي كمان رنينة معمول ليتناسب مع بعضه، فأنت لما تغير وتستعمل أوتار مختلفة على آلتك يمكن يكون شوي أصعب. واللي بنصحكم تعملوه اذا مالكم مرتاحين استعملوا طقم اوتار، استعملوه لفتره طويله، وقبل ما تبدلوه روحوا عند صانع الالات، او انتم اذا في تعديل بسيط حاولوا تعدلوا انتم، وحاولوا توصلوا للصوت اللي بدكم اياه عن طريق تعديل الاله. يعني مثلا اذا عندك صوت ري ضعيف قول للصانع الالات انه يساعدك فيه، بحيث تحاول تتفادى هي الاخطاء عن طريق تعديل الاله وليس الاوتار. اذا ما مشي الحال فيك تستعمل اوتار مختلفه. النقطة الخامسة، هل ناخذ الأوتار العادية ولا ناخذ الأوتار المغلفة بمواد ثانية؟ يعني مثلا أوتار المية عند آلة الكمان في منها الأوتار العادية بتكون مصنوعة من المعدن، في منها أوتار بتكون عليها طبقة من الكروم أو طبقة من الذهب
او طبقه من التيتانيوم. في كتير انواع طلاءات بيعملوها. وهلا من جديد صاروا يعملوا حتى وتر اللا والري ممكن يكون مغلف بالفضه، وتر الصول حتى كمان من جديد كمان عم يعملوه مغلف بالذهب. وجوابي لكم، هي التغليفات بتوقع فيكم تستفيدوا منها لتتفادوا اخطاء الاله. يعني مثلا وتر المي المغلف بالذهب بيكون صوته بالنسبه لي طبعا ارفع بشوي، ولكن بيعطي رنين كبير. فانت اذا آلتك عندها مشكله رنين بوتر المي، بنصحك تشتري وتر مي ذهب. هلا انا شخصيا ما بستعمل وتر المي الذهب، لانه طبيعه التعرق اللي بيطلع من ايدي بيروح هذا الطلاء الذهب، وخلال اسبوعين ثلاثه بيكون الوتر ما عاد فيه بنوب ذهب. فباختصار ما بنصح بالاوتار المطليه، لانه هذا الطلاء بيروح بسهوله اذا كان انت عايش بمكان فيه رطوبه عاليه، اذا كانت التعرق نوعيه التعرق تبع جسمك بتاثر على هذا الطلاء. وطبعا في كثير من الاوتار المطليه واوتار المي حصرا بتعمل حاله صفير، بصير الوتر بيصفر لما بتعزف فيه. فانا ضد الاوتار المطليه الا اذا انت كنت بحاجتها لتحسن شيء معين بكمانجتك، فاكيد طبعا. وبما انه ما فيك تعمل ريفيو عن طريق العزف لهي الاوتار لسبب بسيط انه ما في آلات متشابهة تماما، فانت ما فيك تحط الاوتار المختلفة على آلات متشابهة لتقدر تدرس هي الحالة. فانا راح اعطيكم خبرتي الشخصية عن هي الاوتار، وحاعطيكم الشغلات اللي انتم مفيد تسمعوها قبل ما تشتروا طقم الاوتار الجديد. اول اوتار بدي احكي عنها هي الاوتار هي اللي هي اسمها ايفابيراتسي. اوتار ممتازة جدا، بتتحمل الضغط بالعزف، مناسبة كتير للموسيقى الكلاسيكية. شوي صعب العزف فيها بالايد الشمال، لانه هي شوي التنشن تبعها عالي، ولكن متوازنه جدا من ناحيه الاصوات. الاربع اوتار متوازنه، بتعطي صوت لكتير بعيد، وصوتها برايي كتير منه كتير فاتح ومنه كتير غامق. برايي هاي النوعيه من الاوتار هي من احسن الاوتار الموجوده. واذا انتم بدكم ضايعين ومالكم عارفانين تشتروا، فحتما اشتروا هدول الاوتار، لانه التيونينج تبعهم منيح، دوزانهم منيح، اصدار الصوت طبعا منيح، متوازنين، فيهم كل شيء. برايي هي الاوتار بتناسب اكثر شيء عازفين السولو، لانه بتعمل اصدار الصوت كثير بعيد، وبشكل اقل بتناسب عازفين الاوركسترا وعازفين موسيقى الحجره. اوتار ممتازه، صوتها عالي وكثير جميله. يعني رايي اذا انت ضايع ومالك عرفان شو بدك تشتري، اشتري هدول الاوتار. مشكلتهم الوحيده انه هن شوي غاليين، ولكن بنصحكم فيهم. النوع الثاني من الاوتار اللي بنصح فيه اللي هو اسمه ايفابيراتسي، مثل هاد ولكن جولد، بيكون لونه اصفر. الايفابيراتسي جولد هو اغلى من هاد، صوته ارخم لسه من الايفابيراتسي اللي لونه اخضر. مشكلته اللي لقيتها انا عن طريق العزف انه انت لما بتضغط شوي زياده بيخنق الوتر، على عكس الايفابيراتسي لما بتضغط بيتجاوب معك. هي مشكلته الوحيده اللي لقيتها انا بالايفابيراتسي جولد، انه على الضغط شوي بيخنق الصوت. ولكن الايفابيراتسي جولد صوته احلى، صوته فيه ريتشنس، فيه غنى، ومثل الايفابيراتسي متوازن جميل. كل شيء بدك اياه بتلاقيه، وعلى اي كمانجا بيزبط، وطبعا ممتاز. ولكن هو كمان لسه اغلى من الايفابيراتسي العادي. الايفابيراتسي جولد بلاقيها بتناسب اكثر الكونسرت ماستر تبع الاوركسترا، لانه صوتها عالي نوعا ما لساته، ولكن فيه غنى اكثر وريتشنس اكثر. ما بعرف قديش بتناسب عازفين السولو. انا عزفت فيها سولو كثير هي الاوتار، ولكن ما حسيتها كثير بتعطي صوت لبعيد. فانا برايي بفضلها لعازفين الكونسرت ماسترز بالاوركسترا، وحتى عازفين الاوركسترا، لانه هي صوتها كثير حلو، عالي نوعا ما، ولكن لعازفين السولو يمكن ما بتعطي لبعيد. وبرايي ممتازه جدا لعازفين التشامبر ميوزك او موسيقى الحجره. النوع الثالث من الاوتار بدي احكي عنه هو اوتار الاوبليغاتو. هاي الاوتار بتعطيك الوان كثير جميله، بتعطيك اصوات كثير جميله. برايي بتعطيك صوت متفرد عن الاوتار كلها البقيانه، متوازنه جدا، بتعطيك اوفرتونز، بتعطيك يعني نوعا ما صدى العزف بشكل جميل جدا. برايي كمان ما بتعطيك صوت بعيد مثل الايفابيراتسي، ولكن بتعطيك صوت جميل جدا. برايي بتناسب عازفين الكونسرت ماستر، بتناسب السولستيه اللي ما كثير سائلين قديش بتعطيك صوتها بعيد، لانه بتعطيك صوت كثير مميز. وطبعا بتناسب موسيقيين عازفين موسيقى الحجره. اوتار كثير مهمه، مشكلتها انه بتاخذ وقت كثير طويل لتكون جاهزه للعزف. يعني هن بيقولوا لك يومين او ثلاثه، انا برايي لا، هي الاوتار بتاخذ صوتها وبتكون جاهزه انك تعزف عليها بعد اسبوع ل10 ايام ما تركبها على آلتك. الاوتار الرابعه اللي بدي احكي عليها هي اوتار الدومينانت.
هاي الأوتار هي أول أوتار طلعت كانت سينثيتيك كور أو أوتار صناعية، أوتار عمرها طويل بتعطيك صوت مضبوب وحلو، صوتها نوعا ما منه غامق ومنه فاتح برأيي. أوتار جيدة جدا وجميلة جدا، عمرها طويل، كتير مشهورة بين العازفين الكلاسيكيين. كتير سولستين يعزفوا فيها، أنا بلاقيها ممتازة لعازفين الأوركسترا لأنه متوازنة، دوزانها منيح، سعرها مقبول. بنصح فيها أكيد. كمان يعني مثل ما نصحتكم بالأوتار الأولانية، هدول الأوتار بنصح فيهم إذا أنت ضايع ومالك عرفان شو بدك تشتري وما معك كثير مصاري، اشتري الدومينانت لأنه هي يعني ذا بيست ديل يو كان جيت، أحسن أوتار فيك تشتريها بسعر مقبول ومتوازنة وبتعطيك كل شيء بدك إياه بسعر مقبول جدا. والاوتار اللي بدي احكي عنها هي الانفلت بلو والانفلت ريد. ليش عم بحكي هدول الاوتار مع بعضهم؟ لانه انا برايي هدول الاوتار عملوهم نوعا ما شركه انفلت كخطوه جديده بعد الدومينانت، بيشبهوا الدومينانت شوي. برايي الدومينانت شوي صوتهم كومبلكس اكثر او فيه مواد اكثر، ولكن الشيء الحلو بالريد والبلو انفلت انه هن بيشبهوا بعضهم كثير، واتوقع عملوهم لتقدر تعدل على كيفك. يعني انت اذا بدك صوت دافي اكثر حتشتري طقم الريد، واذا في وتر معين مالك حابه بدك اياه يكون افتح بشوي فيك تستعمل لهذا الوتر حصرا الانفلت بلو. فانت فيك تختار نوعا ما شو اللون اللي بدك اياه لكمانجتك. اذا بدك اياه الصوت يكون فاتح بتشتري البلو، واذا بدك اياه الصوت غامق بتشتري الريد، واذا في وتر معين مالك حابب صوته بدك يكون افتح واغمق فيك تاخذ وتر من الطقم الثاني، لانه هي الاوتار معموله بتشبه بعضها، فهن عاملينهم بهالطريقه لتقدر تبدل بيناتهم. برايي حركه ذكيه جدا تسويقيا. الاوتار مقبولين وفي كثير ناس بتعزف عليهم وبتعزف عليهم بكل شيء. انا ما كثير حبيت صوتهم، ولكن صوتهم كثير منيح. كمان كنت حطوا ببالكم انه احيانا الاوتار على آلتي انا مثلا ما بتكون عامله شيء منيح، ولكن على آلتكم ممكن تكون مناح. فاذا حابين انتم عندكم مشكله بوتر معين بآلاتكم وحابين تعملوا خليط، هذا هو احسن قرار اذا بدكم تاخذوه، انكم تشتروا الانفلت وتقدروا تبدلوا بين الاوتار بيناتهم. في كمان اوتار استعملتها لفتره هي فيجن من تيتانيوم. هاي الاوتار كمان منيحه. الشيء اللي منيح فيها كثير انه هي كثير ابعادها مضبوطه للايد الشمال. يعني انت بتعزف كثير صعب انك تكون عم تعزف نشاز لانه كثير معموله بطريقه انك تعزف انتيون ما بتنشز. برايي انه هي كثير الوانها فاتحه، كثير صوتها فاتح. ف يعني اذا انت عندك آلة كثير غامقه وبدك صوت فاتح فاستعمل هدول الاوتار. كثير نضاف للايد الشمال، كثير بيناسبوا عازفين السولو، وفي منهم كمان هن تيتانيوم سولو او فيجن سولو لعازفين السولو، يمكن اغمق بشوي عاملينهم. ولكن هي اوتار منيحه بشكل عام، كثير منيحه اذا انت مالك مرتاح بابعاد آلتك. هي الاوتار كثير منيحه لتعزف انتيون بايدك شمال، تعزف نظيف. لذوقي شوي فاتحه ولكن اوتار ممتازه. الاوتار اللي بحكي عنها هلا هي مو اوتار واحده، مجموعه اوتار معدنيه. الاوتار المعدنيه نوعا ما كلها بتشبه بعضها، يعني ما في كثير فروقات. فانا حقسمهم لمجموعتين. مجموعه الاوتار المعدنيه اللي بتجي من توماستيك كلها عندهم نفس الكاركتر بالصوت وهيك، فاذا بدكم تشتروا اوتار معدنيه من توماستيك اشتروا السبايرا كور، واذا بدكم تشتروا اوتار معدنيه من بيراسترو في عندكم احتمالين مناح اللي هن الكروم كور والبيرانيتو. الكروم كور فيه نوعا ما كواليتي اعلى، اما اذا بدكم اوتار يكون صوتها معدني اكثر، حابين يكون صوتها اصخب اكثر، فالبيرانيتو. واذا بدكم تشتروا اوتار جات كور اللي معموله من الامعاء اللي حكينا عليها، فبنصحكم بالبيراسترو جولد اللي هو منيح وصوته كتير حلو، ولكن كتير صعب العزف عليه لانه دوزانه بشمال كتير صعب. والاوليف اللي هو لسه اصعب العزف عليه، انا ما بعرف ليش لقيته كتير صعب، يعني كتير عذبني وما عرفت اعزف عليه ابدا. وفي اوتار جديده اللي هي الباسيون، جربت عليها وعزفتها كمان، صوتها حلو. التيونينج تبعها يمكن احسن نوعا ما، بعرف شو معدلين فيها، نوعا ما صاير العزف فيها اسهل، ولكن صوتها فاتح اكثر من العاده لاوتار من الامعاء. واخر شيء بدي احكي عن اوتار المي حصرا. مثل ما قلت لكم ما بنصحكم باوتار المي المطليه بالذهب او بمعادن ثانيه، لانه كثير سهل اللي يروح هذا الطلاء بسبب الجو او بسبب التعرق،
وبتصفر احيانا، اللي بيكون بيصفر وتر المي ما بيستجيب. بس اذا بدكم اوتار مي مطليه بالذهب فبنصحكم بوتر المي الاوبليجاتو، وبنصحكم بوتر البيراسترو جولد المطلي بالجولد. اما اذا بدكم وتر مي عادي ومنه مطلي فوتر ليفا بيراتسي المي كثير ممتاز، كثير متوازن، صوته ماله عالي وفيه الكواليتي اللي بدكم اياها. وفي الفيستمنستر والجولد بروكات كمان كثير مشهورين، ولكن انا بنصحكم تضلوا على وتر المي اللي مربوط بطقم الاوتار اللي اشتريته. واذا بدكم انا شو بستعمل، بنصحكم بايفا بيراتسي اذا في عندكم حفلات سولو، كثير مريح وكثير ظريف. بنصحكم اذا عم تعزفوا بقاعات كبيره تستعملوا الايفا بيراتسي سترونج، واذا عم تعزفوا يعني مع تشامبر اوركسترا عم تعزفوا بشكل عادي الايفا بيراتسي العادي كمان ممتاز. إذا عندكم مشكلة وكمانجتكم منا كتير صوتها ريتش أو غني، فيكم تجربوا كمان الإيفا بيراتسي جولد كمان منيح. وبنصحكم كمان بالأوبليجاتو يلي هو صوته مختلف، بيعطيكم غنى كتير كبير ولكن العزف عليه كمان مختلف، وبدكم وقت تتعودوا على صوت آلتكم مع هاي الأوتار. فإذا بدكم شيء تعتمدوا عليه أثناء ما عم تعزفوا وما تفكروا كتير بالأوتار، الإيفا بيراتسي العادي ممتاز. الجولد إذا بدكم شيء أكثر غنى، وإذا بدكم شيء يكون فيه أكثر سحر، أكثر شيء مختلف، الأوبليجاتو. بنهاية هاي الحلقة بدي أتشكركم، وكل المعلومات اللي لكم إياها حتلاقوها موجودة تحت بالديسكربشن. بليز لايك شير وسبسكرايب على انستغرام وفيسبوك ويوتيوب لتعزفوا على أوتار قلبي. كان معكم إياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. سلام.